Welcome to Omar Reda's Infectious Diseases and Tropical Medicine series. In this lecture, we discuss immune evasion by pathogens, how microbes escape the immune system and persist in the host. Section 1, Chapter 2, Part 2. I am Dr. Omar Reda Abdelmaksud. بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل بقى سلسلتنا في infectious diseases، واحنا دلوقتي في الفاونديشن اللي هو سيكشن 1 في شابتر 2. هنبتدي نكمل كلامنا عن الاميون ايفيجن باي باثوجين. الاميون ايفيجن هو خطة الخداع الاستراتيجية اللي بيعملها الباثوجين في الاميون سيستم عشان يتفادى الكيلينج، وبالتالي يؤدي الى الكرونستي، البرزيستنس، الكومبليكيشنز، السبريد. طيب ايه الميكانيزمز بتاعت الاميون ايفيجن بالباثوجين؟ اما يحصل حاجه اسمها انتيجينيك فاريشن، الاورجانيزم او الباثوجين ده كل شويه يغير الانتيجينز بتاعته، زي الانفلونزا والملاريا مشهورين جدا بالجزئيه دي. حاجه تانيه الليتنسي، يقعد دورمنت ما يحصلوش اي اكتيفيشن، وبالتالي الاميون سيستم ما يشوفوش لانه مش شغال، لكنه بيتكاثر فيري سلو، بطريقه بطيئه، ما يقدرش الاميون سيستم انه يديتكت ان هو شغال، زي الاتش اي في والهربس سيمبلز. ثلاثه انهبيشن اوف انتيجين برزنتيشن، اصلا يعني الباثوجين ما يعملش برزنتيشن للانتيجينز بتاعته، وبالتالي الاميون سيستم مش هيعرف بوجوده، هيتفاجئ فجأة ان هو سرفايفل انسايد ذا ماكروفيجز، انه بيريزست الكيلينج جوه الماكروفيجز زي التي بي، محوطه نفسها بميكوليك اسيد ثيك، ما يقدرش تعمل لها دايجيشن، ما تقدرش تعمل لها كيلينج، وتعيش جوه الماكروفيجز، وبالتالي ما دام هي انتر سيلولر جوه الايمين سيلز وما ماتتش، مش حد يقدر يعمل لها اتاكينج. يبقى البرزيستنس لا يساوي الفيرنس، لكنه يفسر او بيرفلكت او يعبر عن الاميون اسكيب. تمام كده. عندنا في شابتر مهم جدا او سب شابتر مهم جدا اسمه الاميون ايفيجن باي باثوجين. ده مهم لانه بيكسبلين الكرونيسيتي والريلابس والتريتمنت فيلير اللي بيحصلوا مع اي باثوجين بيخش جوه جسمنا. السكسسفول باثوجين ار not necessarily the most virulent، يعني ده مش المثالي، مش اقوى واحد. امال مين؟ the most adept at evading host immune defenses، ده اشطر واحد، الشخص اللي بيتكيف ويعرف يختفي من قدام الاميون سيستم، مش الاقوى. الاميون ايفيجن allow المايكرو اورجانيزم to persist, disseminate or reactivate, often causing chronic infection, latency or recurrent infection. يبقى جزئيه الاميون ايفيجن دي هي اللي بتفسر ليه في انفكشنز كرونيك، بتفسر ليه في ليتنت انفكشنز وبعدين بتظهر بعد عمر طويل، يظهر ليه حصل ريكرنس بعد ما الاميون سيستم تخلص من الانيشيال باثوجين. آه الكور تكست بوك برنسبل بتاعنا بيقول ان البرزيستنس لا يساوي الفيرولنس، البرزيستنس بيرفلكت الاميون سكيل، ده قدرته على التكيف والاختفاء. understanding immune evasion بيكسبلين ايه؟ الكرونيك فيرال انفكشن زي الاتش اي في، هيباتيتس بي، هيباتيتس سي، الليتنت انفكشن زي الهربز والتي بي، relapsing parasitic infections زي relapsing malaria، failure of sterilization او sterilizing immunity despite strong immune response. يعني طلع strong immune response، ليه ما حصلش sterilization؟ عشان في immune evasion. ايه هي الميجور ميكانيزم اوف اميون ايفيجن؟ الباثوجين ايفيد الاميون سيستم through several well-defined strategies, each targeting a different arm of the host defense. زي رقم واحد antigenic variation، changing the surface antigen to escape immune recognition. احنا اصلا بنعرف ازاي على الباثوجين؟ يحصل انتيجين برزنتيشن، انتيجين برزنتيشن على انتيجين برزنتنج سيلز، فالسيرفيس انتيجين اللي بيتعمل لها برزنتيشن على الانتيجين برزنتنج سيل بقى يغيرها، الاورجانيزم او الباثوجين بقى يغيرها كل شويه، وبالتالي كل ما يطلع له ميموري هو يغير شكله، فالميموري القديمه ما تشتغلش عليه، وبالتالي يقدر يعمل ريكارنت انفكشن او ريزيستنس زي ما احنا قلنا. اثنين الميكانيزمز بقى اللي بتحصل بيها الانتيجينيك فاريشن، قال لك الباثوجين بيبولتر الانتيجينيتك ستراكشر ديورنج الانفكشن. الحاجه الثانيه previously formed antibodies and T cell responses become ineffective. هي دي المشكله، اما غير شكله كل الانتي بوديز والميموري سيلز بتاعت البي سيلز والميموري سيلز بتاعت التي سيلز اللي اتكونوا للاورجانيزم القديم اللي شكله ايه بقى شكله بي، فما بقاش فيه افكت. ايه الاكزامبلز الحاجات اللي زي كده؟ الانفلونزا فيروس من اشهر حاجه بتعمل انتيجينيك شيفت، انتيجينيك دريفت. انتيجينيك دريفت ده بتاع السيزونال ابيديمكس، والانتيجينيك شيفت ده بتاع البانديمكس. زي ما احنا شايفين كل سنه بناخد المصل بتاع الانفلونزا، ولكن ستيل الناس بتجي لها انفلونزا ليه؟ بيغير نفسه عن طريق الانتيجينيك شيفت والانتيجينيك دريفت. اثنين بلازموديوم فالسيبارا، اللي هو اسمه ايه الممبرين، ممبرين بروتين 1،
تمام. ريثروسيتك ممبرين بروتين 1، انتيجينيك فاريشن، ده شكله بيتغير، ده مسؤول عن الاتاشمنت، وبالتالي ده بيكسبلين الريكارنت ملاريا ابيسودز ديسبايت ان في انتي بوديز، ده كل شويه بيغير شكله، ده الانتيجين بتاع البلازموديوم اللي بيمسك في الار بي سيز علشان يعمل لها اتاشمنت، وبعدين تبتدي تدخل وتكمل السايكل بتاعتها، كل شويه بيغير شكله، وبالتالي مش عارفين نهاجم. تالت حاجه التريبانوسوما بروسي، دي عندها حاجه اسمها فاريانت سيرفيس جلايكوبروتين، فاريانت سيرفيس جلايكوبروتين كل شويه بتتغير، ودي احد الاسباب ان العيان ده بيجي له ريلابسنج فيفر باترن. يعني كل شويه يقول لك يحصل له ريلابسنج فيفر، والفيفر بعد ما يطلع لها انتي بوديز تعمل كليرنس شويه للاورجانيزم، لكن مش بتكل الاورجانيزم بشكل كامل، يوم يحصل الفاريانت سيرفيس جلايكوبروتينز تطلع تغير شكله، وبالتالي يقدر يتكاثر لحد ما يقعد شويه يكون انتي بوديز جديده، وهكذا. عشان كده بيحصل ريلابسنج فيه. تريبانوسوما بروسي واحده من الحاجات اللي بيحصل فاريشن. في اكزامبل هنا الانتيجينيك فاريشن بيكسبلين الري انفكشن اند ريلابس نوت اميون فيلير، الري انفكشن ريلابس نوت اميون فيلير. طب ايه الليتنسي دي؟ قال لك هو the pathogen in a dormant or role replicative state، وبالتالي الاميون سيستم ما يقدرش يشعر بيه. الباثوجين بيرمين metabolically inactive or minimally active stable immune detection reactivates when immunity wanes. طيب مين هو اشهر واحد؟ الاتش اي بي، ده بروفايرال انتجريشن جوه الهوست جينوم، ويخليه قاعد بيتكاثر في صمت تام جوه السيلز، ما بيعملش ميتابوليك اكتيفيتي، الاميون سيستم ما يعرفوش الا لما يحصل دارك ديكلاين اوف سي دي 4 سيلز. الهربس فيروس برضه، هربس سيمبلكس فيروس، السيتوميجال، وشتنبار، باريسيلا زوستر، كلهم بيعملوا ليتنسي في النيورونز والليمفوسايتس، ويحصل لهم ري اكتيفيشن دورنج الاميون سبريشن. عندي برضه الحاجات اللي بتعمل ليتنسي هي المايكوبكتيريم تيبركلوزس، بيحصل دورمننت باسيلاي وزن ذا جرانيولوما، ممكن يحصل لها ري اكتيفيشن مع الاميون سبريشن. وهنا برضه ناخد كلينيكال بيرل ثانيه ان الليتنسي اكسبلينز ري اكتيفيشن نوت نيو اكسبوجر. طيب تالت حاجه قال لك انهبيشن اوف انتيجين برزنتيشن، ده الانتيجين طالع وثابت، هو ما بيغيرش شكله ولا حاجه، هو ميتابوليكالي اكتف، لكن ايه اللي بيحصل؟ انهبيشن اوف انتيجين برزنتيشن عن طريق بلوكينج الاميون ريكوجنيشن باي تي سيلز، تي سيلز راح تمسك فيه تتعرف عليه، يحصل بلوكج هنا. يبقى الانترفيرنس مع الميجور هيستوكومباتيبيليتي كومبلكس 1 و 2 اكسبريشن reduce presentation of microbial peptides to T lymphocytes، وبالتالي ما بيتكونلهاش اي ميموري سيلز بعد كده. وده بيحصل مع الاتش اي في. نيف بروتين دانج ريجوليتس الام اتش سي 1، بيسكيب السي دي 8 تي سيل كيلينج. سايتوميجالو بيبلوك الانتيجين بروسوي، وينهبت الام اتش سي اكسبريشن. وعند الابشتن بار alter الانتيجين برزنتيشن تو ان انفكتد بي سيلز. عندي ايه كلينيكال بقى امبليكيشن على الكلام؟ failure of cytotoxic T cell clearance despite viral replication. في viral replication؟ ايوه في viral replication. طب ليه التي سيل مش عارف اخلص عليه؟ عشان في inhibition of antigen presentation. رابع حاجه قال لك السرفايفل انسايد ذا ماكروفيج، زي احنا قلنا بتايفويد الانتراسيلر كيلينج، الباثوجين سرفايف او ريبليكيت ويز ذا فاجوسايتس، بيريزيست اللايزوزومال ديستراكشن، a protective niche او barrier against the other immune cells. ده مين اللي بيعمله؟ المايكوبكتيريم تبركلوزس، عن طريق انها بتنهبت الفاجوزوم لايزوزوم فيوجن، سرفايف ويزن، مش مانيا زيها برضو، سرفايف انسايد فاجولايزوزوم، تعمل كرونيك انتراسونيك انفكشن، سالمونيلا تايفي انتراسيال ريزيستنس انسايد الماكروفيجز، بتكسبلين الكرونيك كارير ستيت. اكزامبل قال لك الانترسيال سرفايفال نيسيتيت سيل ميديتد اميونيتي فور كليرنس. جميل. ايه اديشنال استراتيجيز فور اميون ايفيجن؟ قال لك اميون موديوليشن، الهيلمنسز مثلا بتنديوس تي هيلبر 2 بايس، بتسبرس تي هيلبر 1 ريسبونس. موليكولار ميميكري، بارازايت يزوم بالهوست انتيجين تعمل لي اوتو انتي اوتو اميونيتي زي الروماتيك فيفر. بايوفيلم فورميشن، بتبروتكت البكتيريا من الانتي بوديز والفاجوسايتس، بيعملها شيستوزوميازيس، بتغطي نفسها بحاجات زي السيل. والانترفيرون انتاجونيزم، الفيروس بيبلوك الانتي فيرال انترفيرون سيجنال. طيب ايه الكلينيكال والثيرابيوتيك امبليكيشن للكلام اللي احنا بنقوله دوت؟ الاميون ايفيجن بيكسبلينز chronic infections despite strong immune response. We need for prolonged أو combination therapy، محتاج combination therapy أو prolonged therapy. relapse after current cure vaccine challenge. ده أهمية الإميون إيفيجن، بيواجه لي مشاكل كتير على مستوى الثيرابيوتيك. الأنتي مايكروبيال must often compensate for immune escape
not just kill the organism. في تيبل بقى بيفرق لي الاميون ايفيجن باي بكتيريال باثوجينز زي ما احنا هنشوف كده. عندك في بكتيريا اكزامبلز هاو ات ايفيد اميون سيستم والاكزام سيجنيفيكانس ايه في الموضوع. الميكانيزم بتاع الاميون ايفيجن مثلا انتراسيلر سرفايفل مين مايكوبكتيريوم تيبركلوز عن طريق انها بتنهبت الفاجوزوم لايزوزوم فيوجن. ده هيفسر لي الليتنسي وري اكتيفيشن. كبسول فورميشن زي الستريبتوكوكاس نيمونيا والاتش انفلونزا هتبريفنت الاوبسونايزيشن والفاجوسايتوزس. في الاكزام اهم حاجه الانتي بودي كومبلمنت هم اللي محتاجينهم عشان نخلص على الانكابسوليت اورجانيزم. الانتيجينيك فاريشن في البوريليا ريلابسنج فيبر ليه بيحصل ريلابس؟ عشان كده الانتيجينيك فاريشن ازاي بتخدع الاميونيتي عن طريق changing السيرفيس بروتينز تعمل ريلابسنج فيبر. بايو فيلم فورميشن مع الاستاف ابيدرميس والسودوموناس بتبروتكت فروم انتي بوديز او انتي بايوتكس ديفايس ريليتد انفكشن. inhibition of immune signaling في السالمونيلا السبريسنت ماكروفيجز والكيننج باسويز والكرونيك كارير ستيت والتوكسين ميديتد اميون باراليسيس مع الكوليستيريوم تيتاناي والكوليستيريوم ديفيسي. ده نيوروتوكسين disrupt الاميون او النيورونال باسويز. نيجي بقى في تيبل برضه بيقول لك الاميون ايفيجن بالفيرال. احنا قلنا في البكتيريال انترسيلر كيلينج encapsulation antigenic variation biofilm formation inhibition of immune signaling وتوكسين ميديتد immune paralysis. طب لو فيروس هيعمل ايفيجن ازاي؟ قال لك ليتنسي اشهر حاجه الاتش اي في هيباتيتس سي هيباتيتس الهربس سمبلكس الابشتنبار سايتوميجالو كلهم بيقعدوا دورمنت جوه الليمف نودز بيقعدوا لايف لونج انفكشن. الحاجه الثانيه انتيجينيك فاريشن زي برضه الانفلونزا والاتش اي في. الحاجات الثانيه frequent mutation escape antibodies pre infection and vaccination and vaccine failure. رقم ثلاث inhibition of antigen presentation ده بيحصل في الاتش اي في والسيتوميجالو داون ريجوليت الام اتش سي 1 اسكيب سي دي 4 تي سيلز. الانترفيرون انتاجونست انترفيرون انتاجونست مع الانفلونزا والسارس وكوف 2 بيحصل بلوكينج الانترفيرون سيجنالينج يعمل لي ديليد فايرال كليرنس او اميون اكسبوجن انكلودينج اتش اي في هيباتيتس بي هيباتيتس سي كرونيك اكتيفيشن تي سيل ديسفانكشن. طيب الاميون ايفيجن اللي بيحصل بالبارازايتس. البارازايت هتعمل ايه؟ انتيجينيك فاريشن زي البلازموديوم فالسيبارا. احنا قلنا البي اف اي ام بي 1 فاريشن تعمل لي ريكارنت ملاريا. الحاجه الثانيه الانترا سيلولار سرفايفل ممكن يحصل مع الاشمانيزيس مثلا سرفايفل مثلا الماكروفيجز. رقم ثلاثه اميون موديوليشن مع تي هيلبر 2. البارازيتيك اكزامبلز زي الهلمنسس بتسبرس تي هيلبر 1 موليكولار ميميكري شيستوزوما سومبل هوست انجين الانهانسمنت ملاريا وشوستوزوميزس والهاو تو ايفيد الاميون سيستم عن طريق ريدكشن اوف سفيرتي نوت انفكشن. طيب الاميون ايفيجن اللي بيحصل بالفانجاي. الفانجاي بقى قال لك ليها كبسول فورميشن زي الكريبتوكوكاس نيوفورمانس بتنهبت الفاجوسايتوزس ودي ايدز بايندينج ليجن. الانتراسيلر سرفايفل زي الهيستوبلازموز سرفايف انسايد ذا ماكروفيجز وسي دي 4 ديبندنت انفكشنز. سيل وول ماسكينج زي الكانديدا كونسيل البيتا دي جلوكان بيديلي الاميون ريكوجنيشن والبايوفيلم فورميشن ريزيست الاميون اتاكس اند دراجز. ممكن يحصل شويه مورفولوجيكال سويتشز زي الكانديدا البيكانس ييست الهايفي ييست تغير شكلها كل شويه والاندكشن اوف اميون توليرنس. طيب عندي بقى هاي ييلد سمري تيبل يقول لك ان البكتيريا دي عباره عن انترسيلر سرفايفل كبسول الفيروسز ليتنسي وانتيجينيك فاريشن البارازايتس انتيجينيك فاريشنز اميون موديوليشن والفانجاي كبسول فورميشن وانتراسيلر ريزيستنس. تمام. احنا قلنا الانتيجين برزنتيشن انهبيشن ده تي سيل اسكيب دي حته مهمه بين كلهم ري انفكشن. باثوجين resist not because they are stronger than the immune system but when they are invisible dormant or protect from immune attacks. This is the lesson of today. تمام. يبقى ال persistent infection reflect the immune evasion strategies not microbial virulence alone. Thank you for watching. Remember, in many infectious diseases, the severity of illness is determined not only by the pathogen, but by the host immune response. Don't forget to subscribe for more high-yield lectures.